تبقى في عقله ديما وانا حمت راس العين وانا حمت راس العين رحبت وما بقاش تبقى دمعة في العين يا درا السلعة يا درا ديك الصورة مازال في عيني غير البارح ذكريات كي كانت راس العين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رسالة إلى السلطات المحلية من سكان أولاد راس العين. أنا أولاد راس العين أيها الصابرين وداروا حملة تطوعية لهدم مخلفات عملية الترحيل الأخيرة التي أصبحت بيوت المنحرفين والدخلاء وولد خوف للسكان المنطقة، بالرغم من المراسلات الفردية والجماعية للسلطات المحلية والولائية والدائرة رئيس الجمهورية لما بعتولهاش. هذه البيوت ولات بيوت للخمر للدعارة، ولات لقطاع الطرق، ولات للمخدرات، ولا اشياء اخرى. ما يحضروا مساكين، ما عليهم الا حاجه داروها، ما تكلوا على جمعيات انت حي، لان كل واحد يخمم في نفسه. ما تكلوا على دائره، ما تكلوا على الولايه، ما تكلوا حتى على واحد على البلديه ولا واحد. اتكلوا على يديهم، تلايموا كاع وداروا حمله تطوعية من سكان الحي تيران باستور الفوق مجيد جامع قعقع. الله يكثر خيرهم ويخلف عليهم، وهادو هما أولاد راس العين، وبداو في التهدام تاع البيوت اللي بقات معلقة. جالس حتى بقيت وحدي نتكلم، راس العين علاش وليتي قفار؟ كنتي بكري مشهورة كيما يلزم، بني انا محصن باني نهبط تعبار بيوتك الضاوية. وقاموا هاد الإخوة بالهدم بعض المنازل اللي كانت بقية ما هدموهاش، وهي اللي كانت تجيب المشاكل للحي، هدموا بعض منها. الله يكثر خيرهم ويخلف عليهم ويجعل ربي يجازيهم إن شاء الله. وخليكم مع الصور هذه. شكون اللي ينسى صورو وينسى حومتو القديمة، ما ينساهاش القبرو تبقى في عقلو ديما، وانا حومتي راس العين وانا حمصي راس العين رحبتو ما بقاش، هدمت وطاحت وبقى دمعة في العين، ديك الصورة مازالة في عيني غير البارح ذكريات، كي كانت راس العين وكي ولات
راسنا عين خلات والصور تهدم. هاد ولاد الحيه شي راميلي ولا تاع الدوله ولا نبقى في الارض خطا. الله يكثر خير وخير. شفت راسنا عين وبغيت نخمم وتفكر خاطري جمعتي مع ولاد الجار. جالس حتى بقيت وحدي نتكلم راس العين علاش وليتي قطار. كنتي بكري مشهورة كما يلزم وغني انا محصن باني نهبط عمار. بيوتك ضاوية بيوتك ضاوية وغاشيك منعم. شحال فوتنا فراح وعراس وتكسار. القصبة والشيوخ غاصي متلايم والبرحة متناقرين غير القدار. وغدوة إلى سقساني ولدي إلى سقساني ولدي واش غادي نقول له. نقول له يا ولدي كانت حومة هنا يسموها راس العين وراحت وما بقاتش بقات غير دمعة في العين. وبعد يقول لك راه فوطي لك يا راس العين لك يا عنا ولاد الحومة لك يا الجوارين حبابتك يا يما لك يا على راس العين نبكي على ولاد الحومة لك يا على الجوارين حبابتك يا يما. شكون اللي ينسى صورو ينسى حومتو القديم ما ينساهاش القبرو تبقى في عقلو ديما. وانا حومتي راس العين وانا حومتي راس العين راحت وما بقاش هدمت وطاحت وبقى دمعة في العين. ديك الصورة ما زال في عيني غير البارح ذكريات كي كانت راس العين وكي ولات راس العين خلات وصل الدم ولا جسد بل ما تخضم. شفت راس العين وبغيت نخمم وتفكر خاطري جمعتي مع ولاد الجار. جالس حتى بقيت وحدي نتكلم راس العين علاش وليتي قطار. كنتي بكري مشهورة كيما يلزم بني انا محصن باني نهبط عبار. بيوتك ضاوية بيوتك ضاوية وغاشيك منعم حتولتنا فراح وعراس وتكسار. القصبة والشيوخ غاصي متلايم والبرحة متناقرين غير القدار. وغدوة إلى سقساني ولدي إلى سقساني ولدي واش غادي نقول له. نقول له يا ولدي كانت حومة هنا يسموها راس العين وراحت وما بقاتش بقات غير دمعة في العين. هذا الشباب ما تكلش على التنسيقية نتاع الحي أو الجمعيات أو تكل على البلدية أو الولاية أو الدائرة اللي يرسلهم بعشرات الرسالات. تكل على المادة وتكل على أولاد الحي اللي يعاونوهم وعملوا كل ما في وسعهم. الله ربي يجعل ربي يجازيهم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.